الناس الزوينين، الناس اللي باغيين شقه منطقة درحال الشاطئ. اليوم جبت لكم هاد l'appartement اللي ال métrage ديالها 56 mètres carrés والثمن 39 مليون قابله للنقاش. على بركة الله غنبداو كيف ديما من l'entrée ديال الشقه. هذا هو l'entrée ديال l'appartement، شوفوا معايا l'entrée ديال l'appartement بلا blindé. L'immeuble R+3 فيه 8 الشقق، كل étage فيه deux appartements. هذا هو l'entrée. على بركة الله على l'entrée شوفوا معايا l'appartement كاملة تبارك الله. على l'entrée كاينه la cuisine équipée، هذه هي la cuisine équipée. معايا تبارك الله la cuisine كبيره، appartement رائع. هاد les appartements راه داخلين في الدعم. هادي هي la cuisine équipée. غادي نمشيو l'entrée كيف ديما، غنمشيو direct للصالون اللي جا تبارك الله مربع، اللهم بارك. هو الصالون ديال الشقة. شوفوا معايا الصالون جا تبارك الله تا هو carré كبير تبارك الله. هو الصالون ديال الشقة. L'appartement كما قلت لكم 39 مليون قابله للنقاش. غنمشيو من الصالون غادي نمشيو direct للحمام الرئيسي ديال l'appartement، تا هو كبير ومتيسع. هذا هو الحمام الرئيسي ديال الشقة. شوف معايا الحمام الرئيسي راه كبير ومتيسع، خد هاد المساحة الرائعة. هذا هو الحمام الرئيسي ديال الشقة. خرجوا من الحمام غادي نمشيو les chambres، la chambre parentale و la chambre ديال الوليدات. En face معايا كاينه la chambre parentale. شوف معايا تبارك الله، هادي chambre ديال الوليدات، عفوا ما كاينش ال vis-à-vis en face معاك. شوفوا كاين الشارع، هادي chambre ديال الوليدات، اللهم بارك، اللي جات بهاد المساحة الرائعة حتى هي، اللهم بارك. نمشيو من la chambre ديال الوليدات كنلقاو حداها la chambre parentale اللي جات بالبلاكار ديالها. هادي chambre parentale. Chambre parentale وجات بهاد المساحة بحال بالكون جا على الشقة. الناس زوينين، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم مع هاد l'appartement. الا عجبتكم l'appartement اتصلوا بينا، عندكم جميع المعلومات على هاد الشقة. الله يسخر لكم ومرحبا بكم مرة اخرى من منطقة سدرحال الشاطئ.